Günaydın. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ مزيانين؟ اموركم هانيه؟ مرحبا بكم معايا في vlog جديد. نتوما معايا في هذا النهار نمشيو للخدمة بعدا ونشوفوا شنو نديرو. الله يا ربي، رانا اخيرا في القسم. ما غنحيدش هاد ال manteau اللي صدر ليا حيت واحد المد ديال البرد. التلاميذ راه بداو كيدخلوا، نمشيو نركزوا في الدروس ديالنا ونتلاقاو في الاستراحه. ويا صباح الاستفسارات. جاني استفسار طبيعي جدا بخصوص اننا مقاطعين تدخل ديال النقط. صافي، دوزت الحصة الاولى مزيانه، الحمد لله. التلاميذ كان عندي معاهم اول حصة من حصص ديال الجهاز العصبي، هذا ما كان. sinon داخله عندي دابا اولى اعدادي، 50 تلميذ، مستعد نفسيا، غيجيو ما مراجعين والو. و déjà اصلا انا ما غاديش نكمل لهم الدرس اللي كنت حابسه فيه، صافي غادي ندوز لهم درس اخر، حيت لا غنكملو راه خصني بحال نبدا بالشرح من الاول، كلشي غيكونوا ناسيينو، ما بقاتلناش فيه بزاف وصافي ما غاديش نهضر عليه. ايوا دابا نجلس نفكر في الجواب ديال هذا الاستفسار، اولا نكتب جواب موحد مع كاع الاساتذة ونقل الجواب اللي كتبت حتى هما، ونوض نايضه خصنا نرفقوه بالبيان، وهذا ما كان صافي. اخيرا ساليت. عرفتوا غيبان لكم وجهي ما دايرة فيه حتى شي حاجه، كلشي لون موحد، وعندي شوية تهيجات هنا هنا، حتى نوصل للدار نشرح لكم علاش. ما نزيدش نتسنى اكثر، غادي نمشي لذاك الاستفسار ما عمرتش، نمشي للدار نعمرو ان شاء الله ونجيبو نهار الاثنين. قال لنا ماشي مشكل واخا تجيبو نهار الاثنين. ايوا هذا ما كان، يلا نتلاقاو في الدار ونكملوا النهار. المهم ندير على البنية التحتية والدقدقه. صافي عطاتو ليا، ماشي مشكل. اخر من يخرج من المؤسسة طبعا. لبسنا حويجاتنا. عرفتوا هاد الايام راه ما كاينش، كاين الحجاب في المنزل والحجاب خارج المنزل بقوة البرد. واش عندكم نتوما البرد ولا غير حنايا؟ راه الموت الموت البرد، واخا كاينه الشمس باردة وكاين الريح بارد. تغديت بعدا، صليت داكشي، غادي نمشي ندير واحد القيلوله طويلة عريضة قبل من العصر، حيت ملي كيود العصر عليا وانا مازال ما درتش القيلوله ما بقات بو قيلولة هذيك، غير كيضرني راسي. ما نعسش، بقيت غير متبعة هكايا شوية في التليفون، تفرجت في شي بودكاستات وداكشي وصافي نضت صليت. ودابا جيت باش نكمل معكم ال vlog، نوريكم واحد la gamme اللي خديت وواحد ال produit واعر كنت كنشوفو بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي، راني خديته باش نجربو. شوفوا كي جيت assortie مع الطلامط. رجعت لكم باش نكملوا ال vlog ديالنا. لقيتوني لبست شي شوية وقاديت باش ندير فيديو في انستغرام، ماشي صفرة واخا ما خاصني ندير والو، ما دايرة والو في وجهي، دايرة l'écran صافي. ايوا سيادنا، غنشارك معكم traitement اللي بديت، واخا من غير زواج صراحة الله. صافي البنت ولا الولد خصو يهتم براسو داكشي دائما. ضروري غندير واحد التحضيرات للزواج. بالنسبة ليا اهم التحضيرات، اهم التحضيرات هو انك تمشي تعالج راسك. لا عندك des problèmes في البشرة ولا في le corps ديالك ولا في الشعر ولا فاش ما كانت. انا بديت صراحة الله قبل درت تحاليل عامة. لقيت عندي كلشي هو هذاك à part الحديد باش عرفت راسي فيا فقر الدم. ودابا كنعالج فقر الدم. الا شفتو تعالج راه غادي في الطريق، الا شفتو تعالج فقر الدم راه غادي نجي نشارك معكم فيديو نعطيكم فيه التجربة الصريحة ديالي. مشيت عند dentiste باش نقيت شوية سناني، عمرت الدراس اللي خصهم يتعمروا، شي وحدين ما كان فيهم ما يدار حيدتهم، باقي خصني عاد نفيكسيهم. بقات لي حاجة وحده هي هاد السنة هادي، ما خلاتنيش ماما ندير les bagues، وحتى انا مترددة وما خلاتنيش تنغلفها، تقول لي عادي ما بيناش. انا كيجيب لي باينة باينة طالعه وما نعرف. المهم à part هادشي هاد انك تمشي عند dentiste وتمشي دير les analyses ديالك générales، خاصك تشوف واش عندك شي problème في البشره، في الشعر، في les hormones. فانا خديت gamme pour les cheveux و pour le visage، هي la marque الغنية على التعريف دواء cosmétique. هذا shampoing fortifiant، هذا spray capillaire anti-chute، وهذا l'huile capillaire concentrée. هنايا عندنا ال crème hydratante، وهنايا ال crème solaire، هذا ال gel nettoyant، وهذا الماسك ديال ال visage، وهذا ال sérum. Et enfin انا déjà خديت من عندها ال baume à lèvres، دابا خديت gommage à lèvres باش نجرب. وانا من هنايا واحد الشهير غنرد عليكم باللي كاين، واش زوينة ولا ما زويناش، داكشي كله غنرد عليكم باللي كاين. بالنسبة للوجه على حسب جفاف البشرة وعلى حسب دوك les raidures الصغار، لان بقوة ما البشرة جافه، انا اصلا عندي بشره جافة وزادت تكملت في هذا البرد، بداو كيبانوا ليا des raidures صغارين. كاين. غادي نجيو دابا لاهم حاجة كنت كنتسناها، عرفتوا فوقاش كومونديتها وشحال من page كومونديت من عندها. كومونديت من la page الاولى ما جاوبونيش، la page الثانية قالوا لي غنصيفطوا لك، ودازت شهر وصوناو عليا قالوا لي حقا كان ما كانش عندنا stock، حنا غنعاودو نصيفطوا لك، واش مازال باغاها؟ قلت لهم مازال باغاها. عاوتاني دازت من موراها شي 15 يوم ما وصلني حتى شي حاجة، وانا نطيح في هاد la page هادي وكومونديت من عندها. غتكونوا عرفتوها bien sûr، غتكونوا شفتوها في شي بلاصة. المهم خديتها من واحد la page سميتها جيا. المهم الناس اللي متابعيني في انستغرام راه كنطاكيها لكم في ستوريات. جربتها oui بليصه هكا صغيورين، غير فاش جاتني بقوة الحماس جربتها على يدي وعلى رجلي، زوينة بصراحة الله. الاماكن اللي مولفه كدير فيهم l'épilation راها زوينة. انا نقول لكم شنو المشكل، ما عرفتش واش غيبان لكم هنا ولا لا. كاينين des taches، نتوما اللي قارنتو يدي هنا عندي des taches بقاو ليا حمر وكضرني حيت جربتها في هاد البلاصة، يمكن بركت بزاف. جربتها في ال duvet وبقى كيوزوز ليا الليلة كاملة، وصبح ليا هاد الصباح تهيج، ولات ليا البشرة حمراء. اكيد غتولي من مورا الحموريه السموريه. يعني حتى لا شريتوها ما ديروش بها في الوجه، واخا صوري les mannequins ديالهم انهم ايبيليين بها الوجه، ولكن صراحة من الاحسن اذا كان عندكم البشرة بحالي على سبه ما تجربوهاش. ولكن في les zones الاخرين كتبان انها مزيان، غير واش l'effet ديالها كتحيد l'épilation، يعني كدير épilation من جدر ولا غير بحال rasoir، هادشي ما نقدرش نقولها لكم حيت يلاه جربتها البارح في الليل. فتسناو الفيديو الجاي نعطيكم الراي ديالي الصريح فيها حتى هي. ايوا هادشي اللي كاين من اجل هذا اليوم. عرفتو قبيلة كنت كنتصنت لواحد البودكاست ولقيت واحد الحاجة زوينة لان وليت كنطبقها مؤخرا، déjà درت لكم عليها فيديو ولكن ما كانوش فيه بزاف les vues. مؤخرا طبقتها وعرفتو قمة الراحة النفسية، كتولي مرتاح. يعني انت غدير هاد الحاجة باش تريح راسك، هي انك حاول ما امكن قبل ما تعطي رده فعل فسر داك الفعل اللي حصلتي عليه، فسرو. انت شوف عندك جوج طرق، اما غتفسرو ضدك او لا غتفسرو بطريقة اللي غتريحك. مثلا كيقول لك لنفترض انك انت غادي في الطريق شي واحد كيكلاكسوني عليك من اللور، كيكلاكسوني، هذا المثال اللي عطى السيد اللي تفرج في البودكاست، كلاكسوني عليك كيكلاكسوني عليك، كان عندك جوج حوايج، اما غتقول لي على قليل الادب، ومن غتقول هذه الكلمة هذه غتعصب ديال بصح، ولكن الا قلتي الله يحسن العوان مزروب، فرق كبير. Et surtout وليت كنديرها مع التلاميذ، فاش كيدير شي تلميذ شي تصرف اللي خايب واخا يكون هو كبير وعارف شنو تيدير، كنقول مراهق طايش تالف ما عارفش، الله يحسن العوان، ما لقاش اللي يوريه، ما لقاش اللي يربيه، ما لقاش اللي يعلمه. وفاش وليت كنقول هاد الشيء à la place ديال داكشي اللي كنت كنقول قبل، ما مربيش، ما كيحشمش، ما كيحترمنيش، ما كيديرليش، لقيت واحد التغيير كبير في النفسية ديالي في الخدمة. فانا عارفه انك تتابعوني اساتذ او مقبلين على هذه المهنة او حتى. عندهم مهنة واحدة اخرى وغادي يكونوا معاهم des boss او يكونوا معاهم زملاء في العمل. فزوين هاد l'astuce هادي نبارطاجيها معكم تريحكم حتى نتوما. ايوا ولا استفدتوا خليو لي واحد الدعوة الخير في les commentaires. Sinon باش ما نطولش عليكم بزاف ونطلع لكم في الراس، غادي نحبس هنايا. غادي نمشي دابا نصور بعدا فيديو في انستغرام ونجاوب على الاستفسار اللي جاني، ونتلاقى معكم حتى الليل فاش نكون كندير روتين المسائي ديالي نبارطاجيه معكم ونقول لكم تصبحوا على خير. ماشي دابا، نقول لكم ديك الساعه. المهم تفاهم وزيادة في الوقت مع الفيديو تبارك الله قصير، خليني نزيد نهضر باش يزيد يطوال. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see.